السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ العامرية. اليوم جبت لكم واحد الحرشة في الفران اللي كتجي رائعة، كتجي مقرملة وكتجي فتية كتذوب ذوبان في الفم. وشكرا لخوتي وخواتاتي وتحياتي لكم فين ما كنتوا. شكرا لكم على الكومنتيرات ديالكم، على التشيعات ديالكم، كنشكر خوتي وخواتاتي جزيل الشكر. ندوزو نشوفوا المقادير وما تنساونيش من اللايكات ديالكم والبارطاج، واللي ما دارش اشتراك يدير اشتراك باش يتوصل بالجديد. كيف ما قلت لكم هاد الحريشه كتجي رائعه بزاف، كتجي مقرمله وسهله في التحضير ديالها. اسهل من تصوبيها في المقله على البوطه. الحريشه ديال الفران كتجي ولا اروع. كتجي حريشه ديال تحمر الوجه، كتجي تبارك الله كيف ما قلت لكم مقرمله على وجهها، وكتجي فتيه من الوسط. كتجي رائعه بزاف، تستحق تجربوا هاد الحريشه. حريشه في هاد البرد ولا اروع. عندنا أنا في المقادير، عندي هنا 1 كيلو ديال السميده. الكميه ديال السميده كتبقى على حسب المقله ديالكم. انا عندي هنا كيلو ديال السميده، غنبسبسها وغنحيد منها باش نقرص فقط. كنزيد هنا مليحه كتبقى على حسب الذوق في هاد السميده. وكنزيد هنا 1 الكاس ديال الزيت والزبده. الزبده هي اللي كتعطيها هذاك المذاق وكتعطيها هذاك التقرميله اللي كتجي رائعه بزاف. عندي نص كاس ديال الزيت والزبده، نص زبده ونص زيت، قد الزبده قد الزيت. صافي كنبسبس هذيك السميده مزيان. ضروري خصها تبسبس مزيان، ديك السميده كلها تلبس بهذيك الزبده والزيت. صافي من بعد ما بسبسها مزيان كنحيد هنا من هذاك الكيلو، كنحيد هنا شويه ديال السميده باش نقرص الحرشه، واللي باقي غنخليه حرشه. كنزيد هنا واحد المعلقه ديال العسل. انا هاد العسل دايره نوعيه زوينه. نتوما عندكم العسل ديروه، ما عندكمش ديروا معلقه السكر، ما عندكمش ما بغيتوش تفاداوه ما ديروا لا السكر لا العسل. كنزيد هنا واحد الخماره ديال الحلوه. صافي كنبسبس هذيك الخميره مع داك العسل مزيان في هذيك السميده. حتى الناس بالنسبه للبنيتات اللي مكت الحرشه كيدهشوا منها ولا كيخافوا منها، الطريقه ساهله في الفران. صافي دابا نجمع هاد الحرشه، نجمعها بالماء عادي من الروبيني. كنربيوها شويه تكون خفيفه، هانتوما كيما كتبان لكم في الصوره. ونغطيها ونخليها تشرب. الحرشه د الفران دائما كتكون خفيفه شويه. صافي دابا من بعد ما شربت لنا داك السميده، هانتوما كي كترجع العجينه كيما كتبان لكم في الصوره خصها تجي خفيفه باش كتجينا ديك الحريشه كتجينا فتيه وكتجينا مقرمله. هنا جبت المقله من بعد ما شربت هذيك السميده ديال الحرشه. عندي هنا مقله دهنتها بالزبده ورشيتها بالسميده. عفوا راني راشها بالسميده، شويه السميده اللي دابا اللي زدت راني غير زدتو، اما هي راهي ملبسه المقله كامله بالسميده والزبده. ضروري ديروا لها الزبده باش تعطيكم نتيجه زوينه كما تشوفوا معايا في التالي الفيديو. صافي كنقادو ديك الحريشه مزيان هكايا حتى كنقادوها مزيان ونفينيوها. في هذه المرحله راني دايره الفران يسخن، شعله اعلى درجه فيه. انا عندي الفران اعلى درجه 300، دايره على 300، شعله من التحت ومن الفوق. صافي دابا من بعد ما قادت هذيك الحرشه كنجيب هذيك السميده اللي حيت. ها نتوما كي كندير لها على وجهها بحال اللي كنمسحها على وجهها باش كتجينا الحرشه مفينيه. ما كتبزطوش هكا صبعانكم حتى كتدخلوا صبعانكم فيها، لا غير بحال اللي كدوزوا بحال الملاسه هكا من الفوق على الحرشه باش تجيكم الحرشه مفينيه وتجيكم زوينه.
ها نتوما كيما كتبان لكم في الصورة كي كندير ليديا كندوزها غير من الفوق على ديك الحريشة. الحريشة ما يجيش فيها لا طراس ديال الصبعة نهائيا. كتبان لي شي جنيب ما قايشاش السميده كندير السميده وندوز هكا بالراس ديال الصبعه ديالي. الحريشه غير جربوها بهاد الطريقه اللي عطيتكم في الفران كتجي رائعه بزاف. كيف ما قلت لكم كتجي فتيه وكتجي بنينه. البنه عطات هذاك الزبده اللي درنا لها عطاتها لوغو ديال البنه جات رائعه. ها نتوما السميده كندير لها في الجنيبات في اي بلاصه كتبان لي ما فيهاش السميده كندير فيها السميده وندوز عليها ايديا من الفوق. هاكا كنفينيوها باش تجيكم الحريشه مقاده وتجيكم حريشه ديال تحمر الوجه. دابا من بعد ما قادتها كنجيب هنا واحد هاد البالا ولا معلقه ولا باش ما بغيتو نتوما وكتقادو هذيك الجناب ديال ديك الحرشه. الا عندكم هاد البالا هادي من الاحسن كتقادد مزيان. كنبقاو غاديين مع الجنيبات كنفينيوها مزيان. دابا من بعد ما قادتها الفران كيف ما قلت لكم الفران سخون كندخلها ما كنحطش المقله في الشبكه كنحطها منها الحديده لتحت. كنحطها من التحت في الفران. وهذه هي الحريشه من بعد ما طابت وتحمرت على وجهها. شوفوا الوجيه ديالها كي جا محمر مقادد. جات رائعه هاد الحريشه. وهنا نقلب معكم الحرشه وغتشوفوا القفه ديالها هذيك الزبده اللي دهنا في المقله. شوفوا اللوين اللي كتعطيكم في الحرشه. ها نتوما اللوين ديالها كي كيجي رائع. كيوجهها كيقفاها الوجيه اللي بغيتو تحطوها عليه. وهذا هو الفيديو اللي شاركت معكم. السلام عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله.